عسلامة ومرحبا بكم أصدقاء متابعي قناة أسرار مخفية. أسرار صادمة وخطيرة يتم كشفها لأول مرة حول سر السفينة الغارقة في خليج جابس اللي كانت تحمل أكثر من 1200 طن من مادة الغازوال المضرة بالمحيط والبيئة، واللي كانت تهدد بكارثة بيئية في جابس. اللي أفاد الناطق الرسمي الجيش البحر المكلف بتسيير العملية أنه السفينة إكسيلو الغارقة في خليج جابس لا تحتوي على أي غازوال، وأنه خزانات السفينة كانت مملوءة بماء البحر لا غير. وأفاد العميد بالبحرية ورئيس هيئة الأزمة بجابس مازري الطيب في ندوة صحفية أنه المعاينة اللي قام بها غواصو جيش البحر بالإضافة لفريق من سفينة إيطالية فيغال اللي حلت في موقع غرق السفينة التجارية إكسيلو أثبت أن خزانات السفينة الأربع خالية من أي آثار المادة الغازوال محملة أساسا بماء البحر، وهذا خلافا لما صرح به ربان السفينة في وقت سابق إبان غرق السفينة، واللي قال إنها مشحونة ب1200 طن من الغازوال. وأفاد الطيف إنه السفينة هذه ما تمثلش تهديد بيئي لخليج جابس، وإنه تم احتواء الكارثة، وإنه كمية الغازوال القليلة اللي تسربت تم شفتها بفضل التدخل السريع الأعوان وإطارات الميناء التجاري بجابس. إن شاء الله ربي يظهر الحقيقة وينشر ويستر أهالينا في ولاية جابس من مؤامرة بيئية خطيرة باقي تدبر فيها أطراف سياسية باش نكشفوها في قادم الأيام بالدليل. في النهاية نشكركم على تفاعلكم معنا والاشتراك في القناة، وإلى اللقاء.